اليوم غنتكلموا على واحد الموضوع اللي هو اساسي وهو التربيه. وطبعا باش نتكلموا على التربيه خصنا نستحضروا احد المفكرين اللي يتكلموا على هذا المجال بواحد الشكل اللي هو شامل وجامع في القرن العشرين. طبعا الحديث ديالنا اليوم غادي يكون على المفكر والكاتب الفرنسي إدغار موران. لهذا اختاريت الكتاب ديالو اللي هو التربيه والمستقبل باش نحاولوا ندير واحد القراءه لهذا الكتاب هذا ونرصدوا اهم المعالم الثقافيه والفكريه والتربويه اللي حاضره في الكتاب. وقبل ما ندخل الصلب ديال الموضوع اللي هو الكتاب ديالنا، اول حاجه شكون هو المفكر إدغار موران؟ ولد المفكر الفرنسي في يوليوز سنه 1921 في باريس. وهذا الكاتب هذا عرف مجموعه من التجارب اللي مرت منها فرنسا، لا سواء الحرب العالميه الثانيه ولا الحرب البارده، الشيء اللي خلاه يعطيه واحد ثقافه واسعه واطلاع على كثير من المجالات اللي منها ما هو سياسي، ما هو اجتماعي، وما هو اقتصادي. الامر اللي خلى المفكر إدغار موران يكون عنده واحد الخلفيه معرفيه متنوعه ومختلفه، بحيث انه كتب في كثير من المجالات، فكتب في مجال ديال الفن، كتب في مجال السياسه، وكتب في مجال العلوم الانسانيه بشكل عام. لكن الفكره المركزيه التي كانت تشغل معظم كتابات إدغار موران وهي فكره التعقيد او التركيب، بمعنى ان الفكر الانساني ظاهره مركبه ومعقده ويصعب ان نفصل فيها بين ما هو علمي وما هو ادبي وما هو فني وما هو قانوني. وهذا ما يسمي إدغار موران بنظريه الفكر المركب. هذا الامر هذا اللي يتجلى في كل الكتابات ديالو، وبالخصوص الكتاب ديال المنهج اللي فيه 4 الاجزاء. انا عندي حاليا الجزء الثالث والرابع اللي كان ترجمه الاستاذ يوسف تيبس، لكن اليوم غنتكلموا على واحد الكتاب اللي هو التربيه والمستقبل. فهذا الكتاب هذا حاول إدغار موران يقدم الرؤيه ديالو للتعليم وكيف يرى التعليم في المستقبل. طبعا الكتاب هو كتب في التسعينات، لكن ترجمه الى اللغه العربيه واستاذ الفلسفه عزيز أزرق، وكذلك الاستاذ منير الحجوجي. في هذا الكتاب حاول إدغار موران يقدم لنا واحد الرؤيه نقديه للتربيه وللمجالات التي يجب ان نشتغل عليها في مجال التربيه من خلال 7 اخطاء او 7 دروس يمكن ان نستفيدها من التربيه في المستقبل. والجميل في إدغار موران انه يرى ان الكيان الانساني هو كيان مركب ما بين ما هو بيولوجي وما هو نفسي وما هو اجتماعي وما هو سوسيو ثقافي وما هو تاريخي. بمعنى اخر انني ملي بغا ندرس الظاهره الانسانيه ما يمكنليش نفصل هذه الابعاد عن بعضياتها، فكل بعد يحضر داخل عمليه التحليل. اول رساله تقدمها إدغار موران في الكتاب ديالو وهي الاعتراف بالخطا في المعرفه. المضمون ديال هذه الرساله تيقول بانه الخطا جزء من الحضاره الانسانيه، بل ان الخطا هو الذي تطورت من خلاله المعرفه، ويحاول ان يلغي الفكره التي تقول بان المعرفه مساله مقدسه او مطلقه. بالعكس يرى بان الاخطاء هي جزء اساسي من تطور الفكر الانساني، كما يقول الفيلسوف الفرنسي باشلار بان تاريخ العلم هو تاريخ تصحيح الاخطاء. فبالتالي لولا تلك الاخطاء التي وقع فيها العلماء سابقا لما وصلنا الى ما نحن فيه الان على المستوى المعرفي وعلى المستوى التقني وعلى المستوى الثقافي. وهنا يذكرنا بديكارت بحيث يقول باننا يجب علينا ان نتعلم من الاخطاء، وبالخصوص بفكره الشك، ويقول باننا يجب ان تكون لنا رؤيه نقديه تجاه الافكار والتصورات التي نتلقاها داخل المجتمع او التي تلقيناها منذ نعومه اظفارنا. لذلك يجب ان نمارس عمليه مسح الطاوله كما يسميها ديكارت، حيث يقول على التربيه ان تبين كيف انه لا وجود لمعرفه مهما كان مستواها في منأى عن الخطا والوهم. مسألة أخرى يقول بأن الذهن ديالنا بطبيعته يقع في الخطأ، لأن الذهن لا يرى الواقع كما هو، بل هناك دائما منظورات وهناك زوايا نظر نحاول أن نرصد من خلالها الواقع. ويعطي هنا مثال على كثير من الأفكار التي كانت سائدة وكانت شائعة في المجتمع، لكن أثبت التاريخ كذبها وعدم صدقها. على سبيل المثال النظرية الفلكية ديال بيتليموس التي كانت ترى بأن الأرض هي مركز الكون سادت لأكثر من 2000 سنة، ولكن بعد ما جاء كوبرنيك وجاء كيبلر وغاليلي حولوا هذه النظرية وألغوها، بالتالي أصبحت هناك رؤية أخرى للمعرفة الإنسانية. وبهذا المعنى يقول إدغار موران بأن المعرفة الإنسانية هي معرفة متجددة ومتطورة، ويلعب الخطأ جزءا أساسيا في تطور هذه المعرفة، إذ لولا وجود الخطأ لما كان لهذه المعرفة إمكانية أن تتطور. وفي نهاية هذا الفصل يدعونا إدغار موران إلى أن نتجاوز المعتاد
وخاص تكون عندنا المقاومه ديال الافكار السطحيه والافكار الجاهزه، واننا دائما نفكر خارج الصندوق، لان الافكار عندها واحد السلطه على الدماغ ديالنا وعندها واحد السلطه على العقل ديالنا. لذلك يجب ان نختار بعنايه الافكار التي يجب ان تكون رائجه في اذهاننا، لأنه توجد كثير من الأفكار والإيديولوجيات والأساطير التي قادت العالم وقادت الإنسانية إلى حروب دمرتها بسبب أفكار خرافية وأسطورية آمنت بها جماعات متطرفة معينة، الشيء الذي قاد إلى حروب. وفي الرسالة الثانية يقول بأنه يجب علينا أن نصلح الفكر الإنساني، وهذا الإصلاح يبدأ من منطلق أساسي، هو أن التربية يجب أن تركز على مبدأ الحوار وعلى مبدأ النقاش وعلى مبدأ التعددية والشمولية، بحيث نفهم بأن الإنسان يتميز بنوع من الشمولية باعتبار أنه كائن واحد رغم اختلافه الثقافي والاجتماعي والعرقي، ولكن في نفس الوقت يجب أن نؤمن ونعترف بالاختلافات الثقافية والاختلافات العرقية والاختلافات المذهبية، حتى نستطيع أن نخلق جوا من التعايش فيما بيننا داخل المجتمع. فيجب على التربية وعلى القيم وعلى الكفايات المدرسية التي نتكلم عنها أن تعزز هذا المبدأ، وهو مبدأ التعايش ومبدأ التعاون. ويقول يجب أن لا ننسى أن ندرس تاريخ الأفكار، لأن عندما نقرأ تاريخ الأفكار ندرك الطريقة التي ينشأ بها الفكر والطريقة التي تتطور بها الأفكار على المستوى الذهني، لأن كل فكرة نقولها إن لها سياقا اجتماعيا وسياقا تاريخيا وسياقا ثقافيا. إذا كلما استطاعت التربية أن تعزز العلاقة بين الفكر والأفكار وبين سياقها التاريخي والاجتماعي، يصبح لدينا رؤية نقدية ورؤية واضحة لهذه الأفكار، حتى لا ندخل في نوع من التفكير الإيديولوجي الذي يلغي ملكة النقد وملكة التحليل لدى الأطفال ولدى المراهقين والشباب. يقول كذلك يجب أن نمكن الشباب من الرؤية المتعددة، وعندما نقول هذا مصطلح الرؤية المتعددة فالمقصود به هو أن نمكن الشباب من الاختلاف، ومن أن نعترف بأنه داخل المجتمع الواحد قد توجد هناك مرجعيات ثقافية مختلفة، وكذلك داخل الأسرة الواحدة قد يكون هناك اختلاف في الاهتمامات الفنية والفكرية والجمالية. إذن عندما نربي الشباب ونربي التلاميذ على مبدأ التعدد والخلاف فإننا نخلق جو الحوار والتعايش داخل المجتمع بدل العنف والصراع. ولا يمكن لي نعطي واحد المثال من كتاب أمين معلوف اللي هو الهويات القاتلة، اللي حاول من خلال هذا الكتاب يتكلم على أن الهوية وأن الإيمان بالفكرة الواحدة في الهوية قد يؤدي في كثير من الأحيان إلى صراعات، بحيث أن كل إنسان تتداخل فيه هويات مختلفة ومتعددة، فهو يمتلك هوية أولا إنسانية وهوية دينية وهوية عرقية، وكل هذه الهويات تتداخل مع بعضها البعض لتشكل البعد الإنساني. وفي الفصل الثالث اللي هو التعليم شرف إنساني يتكلم إدغار موران على أهمية التعليم، بأن التعليم هو الذي يساهم في نمو وتطور أي حضارة أو أي مجتمع. ولكن هذا التعليم يجب أن يعزز عند الشباب وعند المتعلمين فكرة التنوع والتعدد، بأن الكائن الإنساني هو مركب بمجموعة من الأبعاد. مثلا الإنسان هو كائن يعيش داخل مجتمع، وهذا المجتمع يقدم له مجموعة من المعايير والقواعد الاجتماعية، وفي نفس الوقت يمتلك كينونة شخصية، كل واحد فينا عنده واحد الشخصية ديالو اللي مختلفة عن الآخرين. ومن جهة أخرى الإنسان كائن بيوثقافي، بحيث أنه تجمعه ما هو بيولوجي مع وما ثقافي، وكذلك تتحكم فيه غرائز طبيعية وبيولوجية متنوعة ومختلفة. إذن يقول إدغار موران بأن التربية يجب أن تكون اليوم مرتبطة بهذه الأبعاد المختلفة في الإنسان، وأن تستحضرها حتى نستطيع أن ننتج شباب لديهم تفكير نقدي ولديهم قدرة على رؤية الأشياء من خلال أبعاد متنوعة ومختلفة، حيث يقول أن الإنسان يخضع للشرط الفيزيائي بما تحكمه مجموعة من القوانين الفيزيائية والطبيعية، وكذلك يخضع للشرط الأرضي، فهو يعيش داخل هذا الكوكب بحيزه وبقدراته وبإمكانياته. فالإنسان يعيش داخل هذه الكرة الأرضية يتشاركها مع جميع الآخرين رغم اختلافهم الثقافي والإيديولوجي والعرقي، فإننا كلنا نتشارك هذه الحياة داخل كوكب الأرض. ولا ننسى كذلك أن الإنسان
يحكمه الشرط الأساسي وهو الشرط الإنساني. الإنسان هو في الأصل فما يحددنا هو أننا أناس، فنحن نشترك في هذه الفكرة وهي فكرة الأنسنة، وهذه هي التي ساهمت في نشأة النهضة الأوروبية عندما عاد الإنسان الأوروبي إلى المفهوم الأساسي الذي يجب أن يكون أساس بناء قواعد وقوانين المجتمع، وهو فكرة الأنسنة التي جاءت على إثرها فكرة المواطنة كمفهوم سياسي واجتماعي في القرن 17 والقرن 18. وقدم في هذا الفصل مجموعة من الدوائر التي تتحكم في الإنسان. فالإنسان يمتلك الدماغ، هذا الدماغ يفكر، والفكر يرتبط بالثقافة، يعني يحاول أن يبرز لنا هذه الأبعاد المتداخلة بين ما هو فردي أي ما هو طبيعي في الإنسان هي ملكة التفكير وملكة التعقل، وبين ما هو ثقافي وهي الشروط الاجتماعية والتربوية التي تقدم لنا معطيات جاهزة وثابتة. وكذلك تكلم عن حلقة الفرد والمجتمع والنوع، بأن كل فرد هو داخل المجتمع والمجتمع داخل النوع، داخل النوع الإنساني. ففي هذا الفصل حاول أن يبرز لنا هذه التداخلات الموجودة بين ما هو فردي وما هو جماعي، بين ما هو فكري وما هو بيولوجي، بين ما هو غريزي وما هو ثقافي، بمعنى أن الإنسان يعيش في أبعاد متداخلة يصعب أن يفصل أحدها عن الآخر، بل هي تحضر ككل متماسك ومتضامن. الخلاصة ديال هذا الدرس اللي هو في الفصل الثالث هو التعليم شرط إنساني. الفكرة المركزية التي فهمتها من هذا الفصل هو إزالة النظرة الأحادية حول الإنسان، وأن التعليم الذي يجب أن يؤثر مستقبلنا يجب أن يؤمن بهذه الفكرة، وهي فكرة التعدد والتركيب والتنوع داخل فضاء الوجود الإنساني، واحترام الخصوصية، لأن هذا الاحترام هو الذي سيعزز مسألة التواصل ومسألة الحوار التي تكلم عنها أيضا هابرماس فيما يسمى فضاء التواصل أو فضاء الحوار. إذا أعزائي المشاهدين انتهينا من هذه الحلقة هذه اللي تكلمنا فيها على الفصول ديال الكتاب ديال إدغار موران التربية والمستقبل، الفصل الأول والثاني والثالث، وغتكون عندنا الجزء الثاني إن شاء الله اللي غيكون الأسبوع المقبل اللي غنتكلموا فيه على الفصول أخرى من الكتاب. كتاب قيم ومهم ومطلوب أن الجميع يقرأ، خصوصا بالنسبة للناس اللي باغيين يفهموا موضوع التربية بشكل مركب في تداخل بين ما هو سيكولوجي وما هو اجتماعي وما هو قانوني وما هو فلسفي. إذا نضرب لكم موعدا آخر وكتابا آخر، وتبارك الله عليكم.